بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله هنتكلم عن Classified Past Paper. هنحل مع بعض Classified Past Paper من Paper 2 في Topic 2 اللي هو Experimental Techniques. طبعا زي ما اتفقنا إن Paper 2 بتتكون من 40 سؤال عليها 40 درجة، مفترض إنك تحلها في 45 دقيقة. السؤال الأول: Fruit drink colored orange contains a dissolved mixture of red and yellow coloring agent. Which method could be used to show the presence of the illegal coloring agent؟ ما دام في عندي color ما دام أنا بتكلم على color وفروت drink colored compounds، يبقى مباشرة أنا هستخدم الميثود اللي هي الكروماتوغرافي. هستخدم كروماتوغرافي، ولكن زي ما اتفقنا سابقا إذا أنا بتعامل مع colored compounds، في عندي مركبات ملونة، فأنا بستخدم كروماتوغرافي. وإذا أنا بتعامل مع mixture of liquids ليهم different boiling points، فأنا بتعامل مع fractional distillation. بتعامل مع fractional distillation. أوكي، يبقى أنت إذا بتتعامل مع mixture of liquids، يعني liquids مع بعضيها ولكن ليها different boiling points، أو حتى mixture of gases ليها different boiling points، فأنت بتتعامل مع مين؟ أيوة، أنت بتتعامل مع الفراكشنال distillation. إنما إذا بتعامل مع colored compounds يعني مركبات ملونة، فأنا بتعامل مع الكروماتوغرافي. السؤال الثاني بيقول لي student carries out an experiment to find how fast 3 centimeter pieces of magnesium ribbon dissolved in 10 centimeter cube sample of sulfuric acid at different temperature. Which piece of apparatus does the student not need؟ يعني هنا في جهاز من هذه الأجهزة الستودنت مش هيستخدمه، ونخلي بالنا من كلمة إيه؟ من كلمة not. الميجرينج سلندر هستخدمه، الميجرينج سلندر أنا هستخدمه، وهستخدم فيه الميجرينج سلندر هستخدمه عشان شفت أنا 10 سنتيمتر كيوب من السلفوريك أسيد، هستخدم ميجرينج سلندر لأن ده أنا بقيس فوليوم أهو، ده فوليوم. أنا هستخدم الستوب كلوك، اللي هو الستوب كلوك هستخدمها لأن هنا قال لي إيه؟ هاو فاست، قديش السرعة بتاعته، أقيسها إزاي دي؟ أقيسها بالتايم، بالوقت. ثرموميتر لأن هنا عندي إيه؟ different temperature، فبالتالي أنت عشان تقيس التمبريتشر فأنت محتاج إنك تستخدم الثرموميتر. يبقى أنا هستخدم B وهستخدم C وهستخدم D. أي واحد فيهم أنا مش هستخدمه، هو البالانس. هو مين؟ البالانس. ما فيش أي استخدام للبالانس، لأن البالانس أنا بستخدمه to measure mass. إيه؟ mass. يعني إذا كان عندي في المسألة جرامز، إذا كنا بنتكلم عن جرام فكنت هستخدم البالانس، إنما هنا ما فيش أي إشارة إلى إني أستخدم البالانس. Chromatography is used to find out if a band dye P is present in foodstuff. يعني عندنا في داي اسمها P، عايزين نشوفها هل هي موجودة في A ولا موجودة في B ولا في C ولا موجودة في D. Which foodstuff contains B؟ هلاحظ عندي B إن B مدياني 2 سبوت هنا وسبوت فوق هنا، يبقى P ادتني كام سبوت هنا وسبوت تاني ايه فوق. التو سبوتس دول قصاد مين بالظبط؟ هما الاثنين قصاد مين؟ هشوف اللي تحت دي اللي عليها الريد سبوت، شايفها انت على الشاشه، قصاد مين؟ دي، صح؟ واختها اللي فوق قصاد مين؟ السبوت دي. هما الاثنين دول تبع مين؟ تبع بي. تبع مين؟ بي. طب واحد هيسالني سؤال، يا مستر ليه ما تنفعش الدي؟
ليه الدي ما تنفعش؟ اقول لك اي نعم في البي السبوت ده اهي قصاد الدي، اوكي. طب الثانيه اللي فوق هل في شيء قصادها تبع الدي؟ لا، ما فيش امبتي، يبقى الدي مش معايا. نفس القصه في السي، يعني السبوت اللي فوق قصادها سبوت تبع السي. طب اللي تحت في شيء قصادها هنا؟ ما فيش. يبقى انا بدور على two spots on the same line. البي اهي معاها البي، والثانيه اهي برضه معاها مين؟ البي. السؤال الرابع mixture of ethanol and methanol is are separated by fractional distillation. Are separated by fractional distillation. This method of separation depends on difference in property X of these two alcohols. What is property X؟ يعني أنا لما حفصل الميثانول والإيثانول بالفراكشنال ديستيليشن ده بيعتمد على property. إيه هي البروبرتي؟ قلنا إن هي البويلينج بوينت. البويلينج إيه؟ بوينت. البروبرتي هي مين؟ boiling point. boiling ايه؟ point. fractional distillation انا بفصل فيها liquids from each other او حتى gases from each other اعتمادا على مين؟ على boiling point. السؤال الخامس an aqueous solution is colored. an aqueous solution is colored. مباشرة. شفت انت كلمة ايه؟ colored. انا بتكلم على مركبات ملونة. which method of separation؟ مين؟ ايوه كروماتوجرافي. ما دام الحديث عن colored solution colored mixture dyes اصباغ يعني، يبقى احنا بنتكلم عن الكروماتوجرافي. question number 6. the table gives the solubility of 4 substances in ethanol and water. يعني ذوبانية 4 مواد في الإيثانول وفي الووتر. A mixture containing all 4 substances is added to ethanol, stirred and filtered. قلبناه وعملنا له filtration. The solid residue is added to water. الsolid residue اللي اتبقى ضفنا له water، عملنا stirring and filtered. The filtrate is evaporated to dryness, leaving a white solid. Which is the white solid? Which is the white solid? مين هو الوايت solid؟ الوايت solid كان insoluble in ethanol و soluble in water. يبقى B. اختار مين؟ B. Question number 7. A student was provided with only thermometer, stopwatch and beaker. يعني في طالب ادينا له ثرمومتر وستوبواتش وبيكر. What could the student measure؟ هيقيس ايه؟ هيقيس ايه بالضبط؟ هو معاه ثرمومتر ومعاه ستوبواتش ومعاه بيكر، يبقى هو هيقيس ايه؟ الستودنت هيقيس مين؟ ها، الثرمومتر اكيد هيقيس بيه temperature، لازم هيقيس بيه temperature. طيب التشويس دي اللي هي A و B و C و D مين فيهم موجود فيه temperature؟ ايوه شوف في التشويس B في عندي 25 degrees Celsius في temperature. طيب و C هل فيها temperature؟ ما فيهاش temperature.
يبقى أنا هكنسل سي وكنسل A، الاثنين دول مكنسلين، كنسلهم. A أكنسلها مش هفكر فيها أصلا، وسي هكنسلها مش هفكر فيها أصلا. ليه يا مستر؟ عشان هنا قال لي في ثرموميتر، فالثرموميتر احنا بنقيس بيه التمبريتشر، والتمبريتشر موجودة فين؟ موجودة في P وموجودة في D اهي. طيب الستوب واتش بنقيس بيها مين؟ ايوه التايم. مين فيهم فيه تايم؟ ايوه اهو سكند. يبقى التشويس از دي، انا بختار دي. ما ينفعش اختار بي. ليه؟ لان هنا قال لي 10.5 جرام. جرام يعني انا محتاج بالانس. هل في بالانس هنا؟ لا، ده هنا في بيكر مش بالانس، مفيش ميزان. يبقى انا هختار مين؟ 25 ديجري سيليزيوس لاني انا عندي ثرموميتر، وهختار 45 سكند لاني انا عندي ستوب ووتش، انا عندي ساعه اهي. الساعه قدامك اهي موجوده، انا عندي ساعه. اوكي يا شباب، يبقى انا اشوف اليوزز of each apparatus. question 8، السؤال الثامن. mixture A contains sand and water. يعني mixture الاولاني mixture 1 في sand and water، في رمله وميه. يعني تخيل كده انك انت في اللحظه دي معاك طبق فيه شويه رمله وشويه ميه. mixture 2 contains salt and water، وفي طبق تاني مع زميلك في salt وفي water. يبقى انا عندي كام طبق؟ عندي طبقين. الطبق الاول في مين يا مستر؟ في sand and water، يعني في رمله وفي ميه. طب الطبق الثاني يا مستر في ايه؟ في salt and water، في ملح وميه، يعني ميه بملح، salty water يعني. Which method of separation could be used to obtain each of the required products from each other؟ نمسك الأولاني، الميكتشر الأولاني first mixture which contains sand and water، ده أفصله إزاي؟ عشان آخد الساند أعمل إيه؟ أنا عندي ساند في ووتر، أنا عايز الساند أعمل إيه؟ أيوه filtration. يبقى to obtain sand أنا لازم أعمل filtration. طيب الفلتريشن موجودة في أي تشويس؟ أيوه في C and D. يبقى أنا هفكر في مين؟ في C and D. طيب يا مستر A و B أفكر فيهم؟ لا. طب أعمل فيهم إيه دول يعني؟ احذفهم أصلا من دماغك، احذفهم أصلا. تركيزك يبقى على C أو D، وده هو التكنيكس اللي أنا بمشي بيه في بيبر 2. اللي هو إيه يعني؟ إني أنا بحذف بعض التشويس عشان اعمل decrease او اعمل reduction للاريا اللي هفكر فيها. يبقى انا بدل ما هفكر في A و B و C و D، نو، انا هفكر في C و D بس، لانه فيهم فلتريشن عشان اخد ستاند فلتريشن. طيب لو انت عايز الووتر تعمل ايه؟ يعني لو انا عايز الووتر ايه اللي المفروض اعمله؟ ممكن اعمل فلتريشن. ممكن اعمل ايه؟ فلتريشن. يبقى وضحت الاجابه هي جيتر دي. عشان نتأكد تعال الميكشر 2 اللي هو في مين؟ اللي هو في ساند اند ووتر. عشان تاخد السولت، سوري، في سولت اند ووتر، عشان تاخد السولت تعمل ايه؟ كريستاليزيشن. طب لو انت عايز الووتر قلنا تعمل ديستليشن. يبقى الانسر از دي. الانسر از مين يا شباب؟ ايوه انسر از دي. اوكي
clear. طيب question number 9. Which method is most suitable to obtain zinc carbonate from suspension of zinc carbonate in water؟ يعني أنا عندي زنك كربونات إزاي، أو زنك كربونات معلق في مية، يعني أنت شايفه كده زي ما عامل إيه عكار في المية. إزاي تاخده؟ إزاي؟ بسيطة. هي إذا سألتك إذا أنت عندك شوية ورق في مية سسبنشن، في سسبنشن كده، إزاي تفصلهم؟ تاخد الورق إزاي من المية، إزاي تفصله؟ عندك شوية ورق شجر في مية، تفصلهم إزاي؟ اعمل فلتريشن عادي يعني. يعمل إيه فلتريشن؟ question 10 بيقول student investigate how the concentration of an acid affect the speed of reaction with 0.5 gram. طب ده خلينا لما ناخد ايه ال speed of reaction the rate of reaction. خلينا نعمل فوكس على أسئلة السيبريشن، ايه ده مع الاثنين داخل. طيب شوف question 12. A part of the instruction in an experiment reads as follow: quickly add 50 centimeter cubed of acid. يعني ضيف 50 سنتيمتر مكعب من الأسيد. What is the best pieces of apparatus to use؟ تستخدم إيه؟ أيوه تستخدم مين؟ لو أنت عايز 20 سنتيمتر كيوبد of acid هتستخدم إيه؟ بس هنا في quickly يعني بسرعة، بسرعة كب كده 50 سنتيمتر مكعب من الأسيد بسرعة، يلا وزنهم اعمل لي ميجر الفوليوم ده. استخدم ميجرينج سلندر. ميجرينج إيه؟ سلندر. طب يا مستر هو ما ينفعش البيوريت؟ طب ما ينفعش البيبيت؟ ينفع. طب ليه ما ينفعوش هنا في السؤال ده تحديدا؟ لانه هنا جاي لي ايه كويكلي. البيوريت والبيبيت هاخد معايا وقت لحد ما اضيف واظبط بالظبط، انما الميجرنج سلندر سريع، انزل فيه الاسيد 50 سنتيمتر 50 سنتيمتر كيوب 50 سنتيمتر مكعب بسرعه اخده. يبقى انا باخد مين؟ الميجرنج سلندر، لان زي ما قلنا البيوريت والبيبيت والميجرينج سلندر انا ممكن استخدمهم to measure volume of liquid. ما هو الاسيد ليكويد، ممكن نستخدم برضو الثلاثه دول. طيب مين هم المور اكيوريت؟ مين الدقيقين اكثر؟ البيوريت والبيبيت. طب والميجرينج سلندر ينفع بس مش دقيق زي البيوريت والبيبيت. question 13. solid W melt exactly بيدوب بالظبط at 54 degrees Celsius and boils at exactly 302 degrees Celsius. يعني هو بيدوب عند 54 بيبقى ليكويد، وبيغلي بيحصل له بويلينج عند 302. ده مين ده؟ ده السوليد دبلي، ده الاستاذ دبلي. في واحد تاني اسمه اكس، سوليد اكس when dissolved in water لما دوبناه في الميه and examine using paper chromatograph وعملنا له examination بالبيبر chromatograph لقينا ايه؟ shows a blue color and red color. يعني اكس ده ادانا كام كلر؟ اتنين، ايه هما؟ بلو اند ريد. يبقى الاكس في كام سبستانس؟ في اتنين صح، في واحده بلو وفي واحده ريد. اوكي
طيب which row is correct? Which row is correct? Contains only one substance. Contains more than one substance. مين هم ال contains more than one substance؟ اتفقنا اللي هو فيه more than one substance هو X. ازاي عرفت يا مستر انه فيه more than one substance؟ لانه اداني blue color دي substance واداني red color دي substance تانية. يبقى اللي فيه more than one substance هو X. اللي فيه more than one substance هو مين؟ X. طيب أي اختيارات فيها X هنا؟ اللي هو B أهي فيها X أهي، ودي أهي برضه فيها X. يبقى أنا هكنسل مين زي ما اتفقنا في الأول خالص؟ هكنسل A لأن هنا مفيش X. هنا مفيش X يبقى دي أكنسلها. تشويس A أكنسله وأكنسل تشويس C. يبقى أنا هفكر يا إما B يا إما D. يا إما B يا إما إيه؟ يا إما D. أوكي؟ طيب contains only one substance. Contains only one substance. مين فيهم contains only one substance؟ ها ايوه W. يبقى الانسر is B. طب انت ازاي عرفت ان W فيها one substance؟ يعني pure. one substance يعني ايه؟ يعني pure. ازاي عرفت؟ لانه قال لي ايه؟ melt at exactly عند 54 وبويلز at exactly 310. إذا أنت بتتذكر لما تكلمنا عن البيوريتي أو البيور سبستانس قلنا بتكون ليها إيه؟ sharp melting point and sharp boiling point. يعني كلمة exactly دي يعني sharp بالضبط عند 54 بيحصل له melt وبالضبط عند 302 بيحصل له melt. يبقى دي pure. يبقى إيه؟ pure. يعني ايه pure؟ يعني contains one substance. contains one ايه؟ substance. يبقى انا فهمت ايه؟ فهمت انه فهمت اني ال W pure. pure يعني ايه pure؟ يعني contains only one substance ما فيهاش حاجة تاني، دي مادة واحدة بس. عرفت ازاي؟ عشان ليها sharp melting point and sharp boiling point. طب يعني ايه sharp melting و boiling point؟ يعني بالضبط عند 54 يحصل لها melting وبالضبط عند 302 يحصل لها boiling. طب انت ازاي عرفت ان X فيها more than one substance؟ لانه لما عملنا لها paper chromatograph ادتنا blue وادتنا red color، فمعناها ان فيها more than one substance. So the answer is B. Contains only one substance W. قلنا W it's pure one substance. و contains more than one substance هي مين؟ ال X. طيب lead iodide is insoluble in water. مش بيدوب في المية. lead iodide is made by adding aqueous lead nitrate to aqueous potassium iodide. Which pieces of apparatus are needed to obtain solid lead iodide from 20 centimeter cubed of aqueous lead nitrate؟ هنستخدم مين ومين؟ ايوه هستخدم ده اللي هو البيكر. هكب هنا اوكي في نمبر 4 اللي هو عشان اعمل عملية filtration. وفي النهاية استخدم مين؟
استخدم الميجرينج سلندر. يبقى 1 و4 و5 يعني question أو answer C letter C. طيب ميثانول CH3OH and ethanol C2H5OH are miscible liquids. miscible liquids يعني هما الاثنين دايبين في بعض. Which diagram show apparatus that is used to obtain methanol from mixture of ethanol and methanol. أيوة أنا هنا عندي mixture of liquids together. عندي liquid مع liquid يعني إيثانول مع ميثانول. أفصلهم أو آخد الميثانول إزاي؟ أيوة لما تكلمنا على separation of liquids together يعني miscible liquids قلنا بنستخدم الفراكشنال ديستيليشن. والفراكشنال ديستيليشن كانت بتعتمد على إيه؟ على الديفرنت بويلينج بوينت. طيب أي رسمة في دول فراكشنال ديستيليشن A ولا B ولا C ولا D؟ B. يبقى answer is B. لأن B fractional distillation. طب أنت إزاي عرفت إنك هتستخدم fractional distillation؟ ليه ما تستخدمش filtration يا مستر؟ لأنه هنا جاي لي إيه؟ miscible liquids. miscible liquids يبقى fractional distillation. يبقى أنا بتكلم على B. طيب The diagram show a method for separating substance that contains X and Y. أخذنا Y تحت و X هنا. Which type of substance can be separated as shown؟ يعني دي filtration. مين هو اللي أفصله بالفلتريشن؟ أيوة أنا الإليمنتس دي إليمنت أو مولكيول ما أقدرش أفصلهم. الكومباوندز ما تقدرش تفصله طبعا أنت الكومباوند إلا باستخدام كيميكال بروسيس، إنما دي فلتريشن. أيوة ميكتشر. زي ما يكون عندك أنت شوية إيه ساند ساند ومين؟ ساند ووتر. ساند ووتر. يبقى the answer is C. The four pieces of apparatus shown below are used in chemical experiment. دي اسمها بيوريت، دي measuring cylinder، pipette، دي thermometer. Which statement about the apparatus is correct؟ فيهم واحدة صحيحة. The burette اللي هي دي measure the volume of liquid added in titration. أيوة صح. البيوريت بستخدمها to measure volume of liquid. طب تعال نشوف B هل صحيحة؟ The measuring cylinder measure the mass. إزاي؟ measuring cylinder measure the mass. أمال البالانس بيعمل إيه؟ يبقى دي wrong. C the pipette اللي هي الأستاذة دي measure the volume of gas. لا إزاي؟ volume of gas بنستخدم لها مين؟ أيوة الجاز سرنج. الجاز سرنج. يبقى سي غلط. طيب دي thermometer measure the density. هو الترمومتر بيقيس الدنستي. امال التمبريتشر مين يقيسها؟ يبقى دي wrong. يبقى answer A. This is correct. الأستاذة بيوريت measure the volume of liquid. added in titration. طيب alcohol and water. alcohol and water completely miscible. miscible. والكحول وووتر وميسيسابل يعني ده liquids together. مباشرة نستخدم مين؟
زي ما اتفقنا لما يكون عندي color compounds، لما يكون عندي colors، أول ما أشوف كلمة colors يبقى أنا أعرف إني بتعامل مع البيبر chromatography. إنما لما يكون عندي miscible liquids يبقى بتعامل مع مين؟ fractional distillation. لازم أقرأ السؤال بالكامل، ما ينفعش أقرأ جزء وأسيب جزء. Alcohol and water are completely miscible. This means when mixed together, they form only one liquid layer. Which method is used to separate alcohol from water? عشان أفصل الألكحول اللي هو liquid from water اللي هي liquid أستخدم مين؟ Fractional distillation. Which two methods can be used to separate salt from its solution in water؟ أنا عايز آخد السولت من الووتر. استخدم مين؟ ممكن استخدم الكريستاليزيشن وممكن استخدم الديستليشن. كريستاليزيشن وممكن استخدم مين؟ الديستليشن. اوكي، عشان اخد مين؟ السولت. ما ينفعش الفلتريشن لان السولت دايب في الميه. الفلتريشن بستخدمه لما يكون في حاجه ايه؟ ايوه، غير ذائبه undissolved. يبقى انا ممكن استخدم الكريستاليزيشن اخد بيها السولت، وممكن استخدم الديستليشن اني اطير الميه ابخرها يعني. Alcohol and water are completely miscible. again نفس السؤال، يبقى على طول fractional distillation خدناه سابقا. Mixture is separated using apparatus shown. في mixture هنا فصلناه باستخدام الفلتريشن، ده فلتريشن طبعا. What is mixture؟ ايه هو الميكتشر اللي انت تقدر تفصله بالشكل ده؟ هل aqueous copper chloride and copper؟ ولا aqueous copper chloride and sodium chloride؟ ولا ethane and methane؟ ولا ethanol and water؟ طبعا ethanol and water مستحيل، لان احنا ethanol water دول liquids فبنستخدم لهم الفراكشنال ديستليشن. وواضح ان اللي قدامي ده مش فراكشنال ديستليشن، اللي قدامي ده فلتريشن. ففلتريشن انا عايز افصل شيء صلب من شيء سائل. ايوه، الايثين والميثين ما ينفعوش لان دول غازات. aqueous copper chloride and sodium chloride هم الاثنين aqueous، يعني هم الاثنين دابين في ميه، يعني هم الاثنين liquids. ما ينفعش افصلهم كده، لازم يكون عندي حاجه liquid يعني aqueous وفيها شيء غير دايب. مين هو؟ هيتفضل عندي بس aqueous copper chloride and copper. aqueous copper chloride and copper ينفع في الفلتريشن process. Ethanol is made by fermentation. How is ethanol obtained from fermentation mixture؟ طبعا دي by fractional distillation، وهندرسها ان شاء الله في topic 14 اللي هو organic، لان السؤال دي متعلق باورجانيك topic 2، فخلينا لما ناخذ topic 14 باذن الله تعالى. The diagram shows three pieces of apparatus that are used for measuring the volume of liquid. شوف دي 1 ودي 2 ودي 3. 1 ده اسمه مين؟ measuring cylinder. يبقى في two choices انا هعملهم كانسل، هكنسلهم. مين هم؟ A و B اكنسلهم. يبقى A اكنسلها و B اكنسلها. ليه؟ لاني انا عرفت ان نمبر 1 ده هي measuring cylinder. طيب نمبر 2 اسمها مين نمبر 2 دي؟ ايوه، ها، نمبر 2 اسمها ايه؟ بيوريت ولا بيبيت؟
ايوه بيوريت، دي بيوريت اللي هي بيسموها السحاح. ونمبر 3 هي البيبيت، يبقى answer is C 28C. طبعا مطلوب منك انك تعرف الاباراتوس اشكالها واسمها وجيها ورقه منفصله. ان شاء الله انزلها على الصفحه، هي موجوده على الصفحه، يعني اللي هيدور في الصفحه موجوده تحت كده، من فتره منزلينها. it already exists in Facebook. اوكي، عشان تعرف الاشكال. اهو a student is investigating a colored mixture. شوف colored mixture يبقى على طول chromatography. اوكي، where should the place the colored mixture؟ لما يحط السبوت اللي هي الكرر يحطها فين؟ هل in the solvent، في السولفنت يعني، ولا above the pencil line، ولا just below the pencil line، ولا on the pencil line؟ طبعا معروف انه في البيبر كروماتوجراف انا بعمل السبوت on the pencil line. يعني لو انا عندي بيبر كروماتوجراف بالشكل ده وبعمل هنا البيز لاين وانا حابب اعمل سبوت، فانا بعمل السبوت فين؟ زي ما انت شايف كده اهو on the pencil line، on the pencil line، مش above مش below ولا في السولفنت، بعملها فين؟ on the pencil line، on the pencil line. A blue solid X, a blue solid X is insoluble in water. Which method is used to obtain pure solid X from an aqueous solution؟ وهو خلي بالك ان هو ايه؟ insoluble in water. يعني ايه insoluble in water؟ يعني مش بيدوب في المي، يبقى استخدمه crystallization. crystallization. P, Q, R, and S are pieces of apparatus. أنا عندي P وال Q وال R وال S. Which row describes the correct apparatus for the measurement made؟ apparatus P اللي هي دي الأولانية دي، اللي هي قلنا عليها هي مين؟ فاكر هنا؟ قلنا هي اسمها إيه؟ البيوريت. أيوه، هي البيوريت. بتعمل إيه دي؟ measure the volume of acid added to alkaline in solution. أيوه صح، ممكن تقيس الفوليوم of acid. الكلام ده صحيح، يعني هي ممكن تقيس الفوليوم of acid. طيب is added to alkaline solution، يبقى هي دي الإجابة الصحيحة، لأنه بيقول لي مين؟ which row describes the correct apparatus. أنا من الأول لقيتها، يعني ربنا كرمني ومن أول شيء وجدتها. Which piece of apparatus is used to measure variable quantities of liquid in titration؟ يعني يقيس لي كميات من الليكويد في التيتريشن. يعني ايه التيتريشن يا مستر؟ التيتريشن هناخده في توبيك 8 في preparation of salt ان شاء الله. هي السي بتقيس لي quantities. هي مين سي قلنا؟ بيوريت السحاحة، يعني بتقيس الفوليوم اوف liquids. طيب sample of a grain food coloring was separated into its component colors using paper chromatograph. The result obtained are shown. What is RF value of the blue spot؟ هنا في spot blue اهي، عايزين نحسب ال RF ليها. ايوه يا مستر، انت لما اتكلمت عن ال RF قلت لنا اني انا بعمل divide the distance from baseline to the spot divide by
distance from baseline to solvent front. اوكي صحيح. طيب الديستانس فروم بيز لاين تو ذا سبوت بتساوي كام؟ مش موجوده عندي. ما هو انت لو تفتكر ساعه ما شرحنا الار اف، ايوه I said maybe you use your ruler. انت ممكن تستخدم المسطره عشان تقيس، وهنا انت هتستخدم المسطره بنفسك. يعني هتعمل ايه يا مستر؟ يعني هتقيس الديستانس فروم بيز لاين لحد البلو سبوت، لحد السنتر في النص كده، اقيسها ازاي؟ بالمسطره عادي. وبعدين تقيس الديستانس فروم بيز لاين لحد السولفنت فرونت، لحد السولفنت ايه؟ فرونت، وتقسمهم على بعض وتعمل لهم ايه؟ ديفيجن، وتعمل لهم ديفيجن. طب يا مستر وبعدين بعد ما اعملهم ديفيجن، بعد ما تعملهم ديفيجن هتديك 0.45. يبقى انت محتاج تقيس من هنا لحد هنا، يعني من بيز لاين لحد البلو سبوت يديك رقم، وبعدين من البيز لاين لحد السولفنت فرونت يديك رقم، تقسم الرقم الصغير على الرقم الكبير هيديك 0.45. هتبقى متاحة برضو اللي محتاجها ايه، يعني ممكن يطبعها ويقيس بالرولر by using a ruler. اوكي طيب. A sample of dyes is investigated by chromatograph. يبقى احنا اول ما نتكلم على dyes اصباغ يبقى بنتكلم على chromatograph. A line is drawn across a piece of chromatography paper. عملنا line اهو في chromatography paper, and a spot of the dyes is placed on it. اهو حط spot of dyes اهي السوداء دي شايفها؟ ايوه. The paper is placed in water. حطينا ال paper of water. What is used to draw the line؟ اللي هو البيز لاين. كنا بنستخدم مين فاكرين؟ ايوه كنا بنستخدم البنسل. يبقى انا هكنسل مين؟ هكنسل A وأكنسل B. يبقى الأنسر ممكن تكون مين؟ C أو D، لأن C أو D فيها بنسل. طيب نعمل الشكل الثاني. نعمل الشكل مين؟ الثاني. هل السبوت تبقى above the level of the water ولا below the level of the water؟ ها أكيد السبوت لازم تكون أعلى من الووتر، لأن السبوت بتبقى على البيز لاين، والبيز لاين بيبقى أعلى من above the level of water. So the answer is C. Answer is C. Answer is C. X is a mixture of colorless compounds. يعني مركبات بس colorless غير ملونة. إيه السؤال؟ Which statement is not correct؟ مش صحيحة. Allocating agent was used to develop the chromatogram of X. أكيد ما دام أنا عندي مواد غير ملونة استخدمتها أنا لازم أستخدم allocating agent. الكلام ده صحيح. طيب P and R could be present in X. P and R could be present in X. أيوة صحيح. طب إزاي عرفت يا مستر؟ لأني شايف أنت ال P السبوت الخاصة ب P قصاد X، يبقى ممكن تبقى في X، والR برضه السبوت الخاصة بيها قصاد X، يبقى P and R may be in X. C. P and R have different solubility in the solvent. أيوة صحيح.
لأني شايف أنت البي السبوت بتاعتها فين؟ هنا أهو، يا دوب طلعت لحد هنا ووقفت. إنما الآر يا شوف فوق خالص، السولابيلتي عالية، طلعت فوق خالص، فالسولابيلتي عالية. Q has greater RF value than R، يبقى هي دي الوحيدة اللي هتبقى not correct. لأن ال A correct، B correct، C correct. أوكي طيب. Chromatography experiment are carried out on four substances P, Q, R and S. أنا عندي P وعندي Q وعندي R وعندي S. عملنا لهم chromatography. The same solvent is used in each experiment. يعني استخدمنا نفس السولفنت. ودي الريزلت قدامك. Which statement is not correct؟ مش صحيح. P and Q are pure substance. الكلام ده صح ولا لأ؟ P and Q are pure substance. أيوة صحيح. طب ازاي عرفت ان P pure substance؟ لأنها ادتني 1 spot. طب ازاي عرفت ان Q 1 substance؟ لأنها ادتني 1 spot. طيب اللي بعده. P and R are different substance. يعني P وال R different substance. هل الكلام ده صحيح؟ أيوة صحيح. طب ازاي عرفت؟ لأن السبوت of B not on the same line of a spot of R. السبوت بتاعت R شوف فين فوق عالية، إنما السبوت بتاعت B الخاصة ب B هنا أهو، يبقى B غير R. P and R are different substance. الكلام ده صحيح. R and S are a pure substance. هل الكلام ده صحيح؟ R pure. اوكي. I'm agree with you ان ال R pure. ازاي عرفت انها pure؟ لانها فيها one spot. طيب هل S pure؟ No. ازاي عرفت ان S not pure؟ Because S contains two spots. Two spots. So S is not pure. مش pure. الأسئلة كثيرة جدا طبعا. ده كان يعني ريفيجن سريع على بيبر 2. وزي ما ذكرنا ان بيبر 2 انت بتعتمد انك تعمل كانسل سم تشويس. اتمنى يكون الفيديو اعجبكم، وان شاء الله في الفيديوهات القادمة يبقى في حديث عن بيبر 4 وعن بيبر 6 بإذن الله تعالى، ثم ننتقل إلى topic number 3 atoms, elements and compounds. شكرا للناس اللي متابعانا جميعا في كل مكان. الفيديوهات القادمة هتوضح بيبر 4 وبيبر 6 إن شاء الله، وبعدين ننتقل إلى topic number 3 atoms, elements and compounds. ولا زلنا في رحلتنا في IGCSE syllabus 0620 IGCSE chemistry. شكرا لحسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.